السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله 10 في شهر 3 2023 كنتواجدوا الآن في مقر اللجنة بحد السؤال. الإخوان راه كما تلاحظوا راه كاين تلاعبات هذه الأيام بالسوق، وبالخصوص صحاب الدار البيضاء اللي يتلاعبوا بالسوق. لهذا الاخوان الله يجزيكم بخير، حاولوا باش توقفوا على سلعتكم وتعرفوا لما تعطيو السلعة ديالكم. والثمن المرجعي ان شاء الله اللي حددناه اليوم هو 16 درهم. سي عبد القادر، 16 درهم. والاخوان المربي الله يجازيكم بخير، حاولوا تركزوا على سلعتكم وعرفوا لمن تبيعوا، ما تبقاوش. بالنسبة للناس ديال الدار البيضاء راه كيبيعوا يشريو فينا، راه وكلنا عليهم الله. اللي ضيع خوه المسلم راه غدا غيتحاسب عليه امام الله. ركزوا على سلعتكم الله يرحم الوالدين، والسلعه راه قليله، ما تخافوا والو، تبتوا على الثمن، راه داكشي اللي غيتهز هو اللي غيتهز، والطلب كاين، راه كلشي مطلوب الحمد لله. وصحاب المجازر تما طالبين السلعة ال moyenne بزاف، وركزوا على الثمن الله يخليكم، ركزوا على الثمن وشدوا معنا السوق الله يرحم الوالدين. شكرا سي عبد القادر، شكرا سي محمد. ان شاء الله سي يوسف، ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله سي يوسف، سي ليسي ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله 320 الله يسخر ان شاء الله. 320 هي اللي ان شاء الله هو الثمن المرجعي اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم في هذا السؤال. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، الله يسر الجميع.